مدام زي مسيو بونسوار، كيف ما وعدناكم انه غادي يكون مزيد من العطاء في القناه ديالنا. هذا واحد الدرس ماشي هو درس، ولكن هو واحد ثقافه عامه. لي مو لي بلو utilisables dans le français et surtout dans la production écrite. برودكسيون اكريت كنعجزو على شي كلمات اللي غنقدم لكم 50 كلمه بالضبط اللي غادي تفيدكم. نبدا ببركه الله. محبوب، adorable. محبوب adorable. متفهمة. compréhensif. compréhensif. مبدعة. je m'excuse sur le H هنا عفاكم. مبدعة créative. غادي نبقاو نعمرو ونحيد يدي. créative. مملة انيوس. نحاول نكتبو كلمات عاد باش نسل بهم. منافق. نديرو اوسي منعزل. aussi غيور. aussi الدموع. aussi on utilise d'autres mots qui sont vraiment utilisables dans le français. par exemple on utilise كنحاول نقلب لكم على شي كلمات اللي هي تكون متناول باش انكم ما تضيعوش وقتكم في الفيديو، وباش تكون باغ اكزومبل الكراهيه. نحاول نقلب لكم على المنبع الكلمات ماشي اي ما كانت. المواجهه. aussi الهروب والاعتراف. نحاولوا نديروا بعد هادو. مملة انيوس. منافق hypocrite. منعزل solitude. غيور jaloux. الدموع les larmes. الكراهية détester. pour المواجهة assumer. الاعتراف أو عفوا الهروب enfuir. الاعتراف هي avouer. نحاول نقرا لكم هادو بعجالة. محبوب adorable. متفهمة compréhensif. مبدعة créative. مملة ennuyeuse. منافق hypocrite. منعزل solitude. غيور جالو. الدموع les larmes. كراهية détester. المواجهة assumer. الهروب enfuir envie. دابا هنا درت لكم 10 الكلمات، غادي نحاول نضيف 10 الكلمات اخرى. الكذوب كنقولوا شي واحد تي مونتور باغ اكزومبل. اجنحة عودة. نحاول ندير بعدا هادو. الكذوب هو مونتير. نحاول ندير لكم هادشي بعجاله. اجنحه ليزاي. عوده هي revenir. نحاول نكمل هنا. خليكم تركزوا بعدا شويه مع هادوك باش تكونسونطري بيان et pour c'est pas l'appel de mots retournés. عذاب. حزن. كئيب. نادم. اختراع. أعماق. aussi نقدو نديرو بضائع. متوفر. يدافع. يهاجم. يدافع. يهاجم. تسليم. نحاولوا نديرو تراديكسيون ديالهم. عذاب هو توبو. شكرا.
وسي غنديرو مورن. نادم باللغة الفرنسية هي كونتري. اختراع انفونسيون. انفونسيون كنقولو حتى بالانجلي انفينيشن. اعماق لي فون. مارشانديز متوفر هي كنقولو متوفر il disponible. disponible. يدافع ديفون. يهاجم الساتاكي كنقولو اتاك. تسليم ليفغيزون. حنقرا عليكم عذاب طغمون حزن شكران كئيب مورن نديم كونتري اختراع انفونسيون اعماق فون بدائع مارشون متوفر ديسپونيبل يدافع ديفون يهاجم اتاكي تسليم ليفرسون. نحاول نكمل لكم 25 دابا هنا يلاه درنا 23. نحاول ندير الصبر باش تكمل 24 وكسوف. الصبر هو الباسيونس. باسيونس. كسوف كنقولوا اي سليبس. اي سليبس. يبالغ. نكمل هنا النيت باش اتساع الوقت. يبالغ. يفترض. نحاولوا نديروا لهم يبالغ هي اكزيجي. اكزيجي. يفترض بروتيستي. بروتيستي. نحاول نكمل هنايا كما كتشوفوا. طامع. وسي مختلف. كمل هنا باش تكملنا 25. طامع هي مختلف هي ديفير. ماتنون ديفير مختلف. وي اش قلنا اخر هو طامع بمعنى فوراس. maintenant تصحيح بمعنى تصحيح الاخطاء هي rectifier. rectifier. المرونة هي résilience. résilience. دافع بمعنى موتريس. موتريس. السلام هي بي. الكفاءة efficacité. كتكتب 2 اف فيت اتونسيون. efficacité. المشقات adversité. adversité. الاتجاهات هما كنقولوا الاتجاهات بمعنى كنقولوا soit les orientations soit on dit. المهم نتوما اقتصروا غير على لي زوريونطاسيون باش ما ندوخكمش. اورينطاسيون بقاش هي البلو اوتيليزابل اللي كلمه راقيه. الاضطرابات بمعنى اضطرابات كتسموا الاضطرابات. بوليفيرسمون باش ما بقاش كاينين شي كلمات خصهم الشرح. بوليفيرسمون. يتجدد بمعنى اش كيتجدد بحال الطاقه كتسمى غوفي. الانتقام فونجونس هذه كلمه مهمه. فونجونس كذلك غالبا او يزرع بمعنى سام. يحصد بمعنى ريكولت. وخطوه هي